مزيوخه، فنانة تشكيليه. جيت اليوم هنايا في هذا الحي البرتغالي بمناسبة افتتاح الموسم الثقافي 2025 2026، ودرت هذا العرض ديال اللوحات ديالي ديال التراث اللي تتهضر على الفانتازيا وعلى التراث ديالنا ديال المغرب، ومنها بعض اللوحات اللي تيهضروا على الحي البرتغالي ك cité portugaise، وبعض اللوحات هنايا كي تشوفوا. وبهذا النهار حضروا معنا بزاف ديال الناس اللي شاركونا هذا المعرض، نشكروهم وتنتمنى ان شاء الله يكون هذا المعرض مقبول، وشكرا لكم.